السلام عليكم. بهذا الفيديو حنتعلم على دالتين اللي هي دالة Textjoin ودالة Repeat. Repeat فائدتها REPT يعني Repeat. فالفكرة من هاي الدالة انه تقوم بإعادة انه تحدد لها مثلا خلية معينة وتطلب منها انه تكرر هاي الخلية عدد من المرات، ممكن 20 30 100 حسب ما انت تريد. فخلينا نجرب بشيء معين. خلينا نكتب دول مثلا، نجعل ناقص هنا ها مثلا. فبهذه تجي تكتب REPT وتحدد الخلية اللي انت تريدها، بعدها تعطي فارزة وتحدد له العدد المرات اللي انت تريد تكرر. فلنفرض انه كتبت 3 مرات، معناها شنو؟ حيقوم بتعداد هذه الخلية 3 مرات. تلاحظ دول 3 مرات عادها. مثلا هذه ايضا نفس الحالة، حسوي REPT وبعدها احدد الخلية. طبعا اذا اعطيته صفر بهاي الحالة حيرجع لي صفر، يمسح، لانه هو انت ما طلبت منه اي شيء يعني، فاخذ الخلية شاف انه صفر فصفرها يعني. فمثلا تقدر تسوي 8، تلاحظ انه تكرر 8 مرات. ممكن انه تضيفها مع اشياء اخرى، مثلا يعني خلينا نكتب مثلا هي مثلا، وبعدها طبعا and همينة and نعطي اوكي. تلاحظ انه بين الهي والاوكي تم اضافة 8. وايضا ممكن انه تعطي مثلا سبيس هنا حتى يكون الموضوع اوضح، مثلا سبيس. تلاحظ انه اعطى فراغات. نفس الحالة بالنسبة لها ها هي اصلا بيت، بعدها C5، بعدها 5 مرات. تلاحظ انه ها هي اصلا 3 في 5 15 مرة كررها. تلاحظ انه 15 مرة هي متكررة. هاي بالنسبة للريبيت. تكست جوين تشبه الكونكات والكونكاتينيت، اثنيناتهم يعني كلهم تقريبا نفس الفكرة، انه فائدتها انه تدمج بين عدة خلايا. هسه حاليا احنا بعد ما نحتاج مال REPT. خلينا نكتب لنا شيء معين، نصغر هاي الخلية. hey this is a pretty day. طبعا بريتي كتبت غلط، بس المهم نكمل الموضوع. اوكي. في التكست جوينت تكتب تكست جوينت، تفتح قوس الديليميتر اللي هو الشيء اللي تريد تفصل بين هاي الكلمات. اذا تذكرون احنا بالكونكات والكونكاتينيت اثنيناتهم كنا ندخل خلية، بعدين فاصلة، بعدين نعمل تو كوتيشن، هاي علامتين اقتباس، ونحط مثلا فراغ او خط مائل، بعدين نغلقه، بعدين فاصلة، بعدين خلية اخرى، بعدين فاصلة، والى اخره، يعني عملية طويلة. اما التكست جوينت تتيح لك انه تقوم بادخال مثلا الفراغ بين الخلايا، بس تحدد له بالبداية انه انا اريد انه اقوم بادخال فراغ بهذا الشكل بس. فحيتأثر على كل الخلايا اللي انت عندك، كلهن حيوضع بين خلية وخلية فراغ. بعد الفاصلة يقول لك ignore empty cells، اذا كانت الخلية فارغة فاتركها، واذا لا فلا. هنا include empty cells، اذا الخلية فارغة في داخلها عادي. هاي حنشوفها هسه حاليا. فهسه حاليا بالنسبة احنا انه خلينا نعملها ترو، وبعدها نحدد الخلايا. ايضا تقدر انه تحدد وحدة او تسحب بهذا الشكل. نعطي رينج، نعطي سبيس، خلينا نشوف كيف ظهرت. تلاحظ انه هي this is a pretty day، انه ضاف بين كلمة وكلمة فراغ. وطبعا مثلا هنا فراغ اكثر لانه اكو فراغ اكثر، وبنفس الحالة هنا ايضا اكو فراغ اكثر. فهسه حاليا تمام، من وحدة صارت فراغ. نفس الحالة اذا تذكرون كونكات، بس مثل ما تذكرون انه هسه انا حاليا اذا حددت هذه لازم اسوي نفس العملية هذه، لازم اعملها بهذا الشكل. بعدين C3 فاصلة، بعدين D3 فاصلة، وبعدها E3 فاصلة، والى اخره. بس حاليا تشوفون العملية كيف كانت طويلة.
تم اختصاره بهاي اللقطة. تريد تضيف شيء آخر تقدر إنه تعطيه فراغ، مثلا فراغ نجمة فراغ، حيقوم بإضافة فراغ قبل وبعد النجمة وإضافة إلى كل الأشياء. بس حاليا هاي نحذفها، نقدر نخليها بهذا الشكل. تلاحظون كيف إنه تغيرت. انتوا افتهمتوا بعد الفكرة من التكست جوينت، وعرفتوا شنو موضوع الكونكاتيليت أيضا، والكونكات اللي موجودات في الفيديو السابق. وبهذا الفيديو احنا تعلمنا على ريبيت والتكست جوينت. اخر شيء بقى بالتكست جوينت انه اذا كانت فولس، نفرض انه هسه انا حاليا هذه حسبها هنا، هذه من حسبها هنا، هذه حتركها حسبها فانا هنا ايضا ادخلها. تلاحظ انه الامبتي سيل اللي هو هذا تم تركها لانه احنا عامليها ترو. نفرض انه عملناها فولس، خلينا نشوف شنو اللي حيكون فرق بالموضوع. تلاحظ انه حسبها انه هي موجودة، بس بما انه هي فارغة وضعها هو بهذا المكان اللي هو حط بعدها قوس يعني شخطة وبعدها شخطة وقبلها شخطة، والخلية الفارغة هي لأنه فارغة فوضعها هنا. ممكن انه تعطيها مثلا سبيس. تلاحظ انه تم اضافة سبيس بين هاي الشخطتين. اتمنى ان تكون هاي الاشياء واضحة. القاكم في الفيديو التالي، مع السلامة.